اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نتمنى من الله يا ربي يوصلكم الفيديو ديالي وانتم في احسن حال، ونتمنى من الله يا ربي مطالب الشباب في المغرب تحقق ويستجب لها ملكنا العزيز. انا كل امل وثقه في الله اولا ثم في الملك ديالنا ان شاء الله بانه غادي يلقى الحل المناسب وغادي يكون واحد التغيير اللي غيخدم الشباب والصالح العام ان شاء الله يا ربي، لان vraiment البلاد ديالنا محتاجه لواحد التغيير وتغيير كبير اللي يكون من طرف الملك، الله ينصرو ويحفظو ويخلي ليه صحيحته يا ربي. وهادشي اللي نقدر نقول هاد الساعه. نبداو الفيديو ان شاء الله. هو روتين نهار عادي في داري مع وليداتي، ومن بعد غادي نخرجوا ان شاء الله نمشيو لواحد المحل وبغيت نديكم معايا. خليكم معايا ما تمشيو فين. المهم هنا بعد ما فطرنا وسالينا ضربت بواحد الحكة لهاد الفرن، هو حنت بصح كان محتاج، واخا راه كنمسحو مرة مرة، ولكن ضروري خص تحيد هذيك بحال الجلدة اللي كتحط الفوق، هي كتهز عليه الدق ولكن كيدخل تحت منها شي حاجة، ضروري خصها تحيد وتمسح وتغسل مزيان عاد ترجع. وهنا بغيت نسول البنات، سولت ديك المرة و نعاود نسولكم عاوتاني على هاد الفران هذا بالضبط، هذا LG. البنات اللي عندهم بحال هاد الفران قولوا لي واش نقدر نشعلو من الفوق ومن التحت في نفس الوقت ولا. دابا انا شنو كندير ملي كنطيب؟ نشعل من التحت، خصني نطفي الفران عاد نعاود نشعلو من الفوق. ما عرفتش كيفاش نشعلو من الفوق ومن التحت في دقه واحدة. مثلا شي حاجة خصها يتشعل عليها الفران من الفوق ومن التحت، ما عرفتش كيفاش. donc خصني حتى نطفيه ونعاود نشعل عاوتاني الفوق بوحدو. البنات اللي عارفين خليو ليا في التعاليق وشكرا مسبقا. وهنا بغيت نغتنم الفرصة ونجاوب على بعض التعاليق اللي كانوا خصوصا في الفيديو اللي قبل من الاخر، يعني الفيديو ديال المدرسة الاسلامية اللي جاوني عليها اسئلة بزاف واغلبيتها كانت على الثمن. donc سمحوا لي نسيت ما ذكرتش الثمن وما هضرتش عليه. وكاين بعض البنات اللي ما عرفوش كاع واش حتى مدرسه بالفلوس ولا بلا فلوس. المهم هي private school، يعني مدرسه خاصة كتخلصي شهريا، من غير ال public schools اللي هضرت لكم عليهم، هما مدارس عموميه ما كتخلصي حتى شي حاجة، ديال الدولة، فيهم كل شيء، في نظام زوين، تعليم زوين، ال school buses كيجيو يهزو الوليدات من قدام باب الدار ولا من شي نقطة تجمع اللي كيتجمعوا الوليدات، مثلا كيسكنوا في حي واحد كيتجمعوا في واحد البلاصة وكيجي school bus يهزهم. هادشي كله فابور. بالاضافة حتى الوجبات يا اما فابور 100% يا اما ناقصه شوية في الثمن على الثمن العادي. وهادوك هما ال public school، هما اللي فابور. اما المدرسة الاسلامية اللي دخلت لها انا ولدي فهي مدرسه خاصة كتخلص شهريا. في اول عام كتخلص l'inscription، كتكون تقريبا نفس الثمن اللي غتخلص شهريا. مثلا كتكون l'inscription، انا نعطيكم الاثمنه كيف ما هي، 486 دولار ديال l'inscription زائد 486 ديال الشهر. يعني هذيك تخلصها في اول عام، كتخلصهم بجوج، ومن بعد كتبقى تخلص 486 في الشهر. كل شهر كتخلص 486، صافي. donc هادشي اللي كاين دابا. الحمد لله ولدي عجباتو المدرسه. المشكل الوحيد اللي باقي، هو ماشي مشكل، غير هو مع الوقت ان شاء الله غادي يتقاد، ان انا باقي ما عنديش ال permis. donc راجلي في الصباح كيمشي، كنمشيو نديوه بجوج. ولدي كيقول لي يلاه معانا، donc كنمشي مع راجلي، منها تاني نحفظ الطريق باش ان شاء الله منين ناخذ ال permis نولي نعرف منين نمشي ومنين نجي. هي تقريبا واحد 10 حتى ل15 دقيقة بالطوموبيل الا كانت الدنيا خاويه. الا كان l'embouteillage وال trafic والدنيا عامرة راه كتوصل حتى ل20 دقيقه. donc اما بالنسبة للمدرسة ال public school زعما اللي فابور، كاينه قريبه لينا، غير 5 دقائق على رجليك توصلي ليها. ولكن حنا قلنا ندخلو ولدنا لهاد المدرسة يشد شوية الاسلام، يعرف شنو ليه شنو اللي عليه، باش حتى الا طلقناه للمدارس العمومية ويختلط مع الناس من ديانات اخرى يعرف الحدود ديالو، زعما ما يكونش ما عارفش شنو هو الاسلام وما يفرقش ما بين الحلال والحرام. ومع 3، بحكم ان الزوج ديالي كيسالي الخدمة حتى ل5، donc كنشوف مع عدوسي اللي كديني كتوصلني باش كنمشيو نجيبو ولدي من المدرسة وكنرجعو. وانا دابا راني بديت كنحفظ ال permis وكنوجد ان شاء الله. واخا دابا راه اش نقول لكم، الخلعة تلقاي مني، واخا كيبان ليا داكشي ساهل، حيت انا راه déjà عندي ال permis في المغرب وكنت كنسوق في المغرب، ولكن ما عرفت شنو وقع. راه ملي كتمشي دوزي شي امتحان واخا يكون غير بسيط كتشدك الخلعة وكيشدك واحد le trac. المهم دعواتكم معايا، الله يسر وان شاء الله ناخذ ال permis ديالي. وصلنا للمحل اللي قلت لكم غادي ليه، اللي هو Home Depot. واحد المحل، منين نقولوا dépôt راه dépôt نيت، فيه كل شيء، اي حاجة اللي يقدر يحتاجها الواحد في داكشي ديال ال bricolage ولا الاصلاحات ديال الدار ولا اي حاجة اللي ممكن تطيح لك على البال. وفيه حتى l'électroménager، وقفنا فيه حنا. انا قلت اصلا كنت باغا غير نشوفو و en même temps كنقلبوا على واحد كيف عارفين تخسرات ليا مؤخرا. نهار اللي جيت صراحه، اول نهار جيت تخسرات ال dishwasher، هذيك la machine ديال الماعن، وقلنا نوقفوا هنا نشوفوا، منها نشوف المحل نكتشفوا، اول مرة غندخل ليه، ومنها نشوفوا حتى les machines الاثمنه ديالها ونقارنوا. الواحد ملي كيبغي يشري خصوصا شي حاجة بحال هكا اللي غات الدوام كيبغي يقلب مزيان، يعرف الاثمنه هنا بشحال، هي بشحال، الثمن المناسب، وبطبيعة الحال الجودة وكل شيء يكون هو هذاك، حيت راه شي حاجة غتستعملها لواحد المدة طويله، ماشي بحال شي حاجة اللي غتستعملها غير مرة ولا جوج وصافي، واخا زعما ما تكونش qualité زوينه. المهم هذا المحل راه فيه كيف قلت لكم كل شيء، من مسمار وانت غادي حتى لاكبر حاجة ممكن تخيلها. فيه بحال هكا les cadres ديال البيبان، شراجم، l'électroménager كلهم، الثلاجات، الفرارين، les machines à laver، dryers اللي ضروري كيكونوا هنا في اي دار، بحكم ان راكم عارفين ما كاينش داكشي ديال السطح والنشير ولا النشار في البالكون ولا هادشي ما كاينش. كاين غير ال dryer، كتحيدي من ماكينة الصابون كتلوحي في النشافه. وفحال هادو كاينين وحده فوق وحده، حيت بعض المرات كيكونوا الديور ما فيهمش l'espace كبير، donc كتكون ماكينة الصابون لتحت وفوق منها ال dryer النشافه. وبعض المرات كاع كيكون شي ديور ما فيهمش كاع هذاك البيت الصابون، كنسميه انا بيت الصابون اللي هو laundry room، حيت كيكون l'espace صغير. واغلبيه الاحياء السكنية اللي ما كيكونش عندهم هاد la machine à laver في الدار كيضطروا يمشيو لواحد البلاصة عموميه بحال قلتهم الصبانه فيها بزاف les machines. حتى شي نهار بانت ليا وحده كاينه في واحد الحي حدايا فيه les appartements، ندير فيه شي دويره، كيكونوا les machines وكيدخل الواحد كيصبن حويجاتو وكينشفهم وكيرجع فحالو للدار. كتكون كل وحده مثلا كل حي سكني عندهم وحده على حد علمي. المهم ما نبغيش نقول شي حاجة ما متاكداش منها. المهم خليت راجلي كيشوف les هادوك dishwasher وبقيت كندور انا وليداتي كنكتشف وكنشوف. صراحة محل زوين فيه كل شيء تبارك الله. نخليكم تشوفوا بعينيكم بلا ما نبقى داويه بزاف. Mommy, run! Mommy, run! Daddy, not running! Hurt by her. Mommy, run! Mommy, run! Look at the lights. Run, Mommy, run! هادشي هكا. Mommy, run! Run, run, run. Mommy, you run! Mommy, you run! Mommy, you run! Are we going? Sit down. Mommy, you run! Mommy, you run! Mommy, you run! Mommy, you run! Hey, Mommy, look at the mountain one. Mommy, my look can change color. Mommy. Mommy, She said, who's that kid who's screaming like that? Stop it. كيف شفتو كاين حتى هاد l'espace ديال الصباغات، كاينه واحد السيدة كتكون تماك كتختار الصباغه اللي بغيتي ما عرفت شنو كيديروا، كيخلطوها وكيقادوها في واحد la machine هي هذه ال gris اللي بانت. المهم على حساب اللون، على حساب كيفاش بغيتيها. وهنايا كاين حتى هاد الموكيط هذا ال carpet ديال الديور. المهم حنا عندنا في الدار كان واحد البيت la chambre زعما suite parentale كان فيه هاد ال carpet هذا، وناضو بدلوه وداروا الباركي. انا صراحة كيعجبني الموكيط على الباركي، كتحس بالدار الدار ولا la chambre سخونة ولا كاين واحد المهم خصوصا في البرد كتحتاج شي حاجة، واخا كتفرش الزربيه ماشي فحال الموكيط في الارض. وقلت لراجلي خصنا نرجعو هذاك la chambre، نرجعو فيه الموكيط احسن من الباركي. وهنا هذه هي البلاصة المحبوبة والعزيزه على المغاربه، خصوصا اللي عايشين في امريكا واللي كيبغيو يصايبوا صالون بوحدهم، صالون مغربي bien sûr. السدادر، شنو نقول لكم، راه بحر بزاف، راه العود بالاشكال والالوان والاحجام ديال كلشي زعما. وكان واحد البلاصة كاين حتى رجيلات، رجلين زعما ديال الطابله ولا ديال السداري، وكاين المهم كتختار العود اللي بغيتي وهما كيقطعوه لك تما على العبارات اللي بغيتي وكل شيء. ان شاء الله يا ربي تيسر ليا حتى انا من القدام ونصايب شي صالون مغربي فاعل تارك، يا اما نصايبو بوحدي زعما بهذا العود ولا الساعة نجيبوه من المغرب. ضحكه، ما عرفناش من هنا لغدا شنو يكون. المهم الواحد يتمنى خير والكمال على الله ان شاء الله. Got a door too. A door? This door is like for the closet. Can be too. That one? Oh, what is this door? That's not doors. That's not doors. What is that? Oh, what is this? I have no idea. Is that a rat? Hmm? Or water. And water or wood. Look at this. Mama, can I peel it? I can peel it. Mama, I can peel a bigger one. Wow. That's so big. Mommy, I can peel a bigger one. Wala, كسرها. That's wood. Daddy, put wood on the tree. Mommy, Abby, only put up from there, from here, Mommy. Mommy, you can put a pattern. You can put a pattern. Mommy, you can put a pattern. Hey, sit down. Yalla, sit down. I can play a game, Mommy. Mommy, I can play with us the game. واحد القضية معروف بهذا المحل هي كراء الآليات، أي. machine طاحت لك على بالكم، داك les machines اللي كيكونوا كبار، سوا اللي كينقيو بهم ال gazon ولا اللي كيقطعوا بهم الخشب ولا اللي كيصبنوا بهم مثلا الزرابي ولا المولد الكهربائي ولا هذوك les machines اللي الواحد مثلا كيستعملهم مرة في شحال وما كاين لاش يشريه مثلا ويحطوه في الدار، غادي يبقى غير محطوط وغيستعملو مرة في العام ولا هذا. كيتكراو، كتمشي لهاد المحل، كدي la carte d'identité ديالك وقيلا حتى رخصة السياقة وكتخلص وكتاخد، تقول المدة اللي بغيتي فيها هاد la machine والمدة اللي غترجعها فيها. donc هذه حاجة مزيانه الصراحة بالنسبة للناس اللي كيحتاجوا شي حاجة وما كاين لاش يشريوها، راه هذه فكرة زوينه. المهم تسارينا في المحل، خدينا فكرة على شنو سميتهم هذوك les machines، شنو سميتها la machine ديال الماعن، dishwasher. شفناهم، عرفنا الاثمنه، خدينا فكرة وقال لك اللي ما شريت نزات. سارينا هاد المحل، انا كيف قلت لكم اول مرة غندخل ليه وكنت مشوقة نشوفه ونعرف كيفاش داير من الداخل ونعرف شنو فيه. قبل كنت شايفاه غير في les vidéos مع البنات بحال هكا اللي كيديروا les vlogs، ودابا خديت فكرة وعرفت شنو كاين. نتمنى يكون الفيديو ديالنا عجبكم. صافي رجعنا للدار. Be mommy and then mommy, mommy. How about they gonna be me? Well, mommy, they're gonna be me, and they're gonna be mommy. They're gonna be Jabber. They're gonna be Dana. Got it? And you know. والمهم كيف قلت لكم رجعنا للدار، عشيت وليداتي، غسلت ليهم، جلسنا شوية لعبنا. المهم كنخليهم دوز معاهم وقيته، حيت اغلبية الوقت انا ما جلستش معاهم بحال هكا كيبقاو باغيين حاضرين غير التلفازه وصافي. حتى لهنا يتسالى الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم وما تبخلوش عليا بتعاليقكم، بلايكاتكم واسئلتكم. الا عندكم شي سؤال مرحبا والف مرحبا. كيف كنقول ديما راني كنجاوب على الاسئلة في les commentaires وكنجاوب حتى هنا في les vidéos. لاول مرة غيشوف قناتي ما تنساوش تضغطوا على abonner وزر الجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد. راه كاين فيديوهات كيف ما كنقول لكم ديما زوينين جايين في الطريق. نتمنى نكون عند حسن ظنكم يا ربي، وشكرا لكم بزاف على حسن المتابعة وعلى تفاعلكم مع فيديوهاتي. لا خدتكم عليا وخليت لكم راحة الله، ونشوفكم في فيديو جاي. مع السلامة.